مثل ما تلاحظوا وقفنا السيارة هني. طبعا الممشى بيكون هذا المسار مثل ما تلاحظوا، مسار الوادي، يعني ما في طريق ثاني تودي أو تشيل السيارة تقدر، بس هذا المكان وعاد تكمل المسار تسير على قدم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله اليوم جولتنا بتكون في وادي سعال، وبنصور لكم الحين وصلنا للوادي. طبعا مثل ما لاحظتوا صورنا لكم السيارة وين موقفينها، وطبعا بتمشي سير على الأقدام، وفي طريق وفي علايم المسار، يعني العلايم سواية مثل ما تلاحظون. فإن شاء الله نحن بنقي هذا المسار في بعد مسار هني. وقبل عن نبدي هذا الفلوج، إذا كنت ما مشترك في القناة اشترك في القناة وحط لنا زر اللايك، دعمونا بالاشتراك، وإن شاء الله بنوصل لآخر الوادي وتشوف المكان. شوف هذا الماي بداية الوادي، شوفوا مثل ما تلاحظون الحين جينا فوق في الفلك. شوف ما شاء الله هذا المسار الوادي بيكون كان تبع الفلك لوين واصل. شوفوا هذا الوادي، شوف كيف جمال هذا النخلتين كيف صارت في الوادي ما شاء الله. صار فيهم الثمرة موجودة. هذا مسارنا في الفلك. شوفوا كيف بطول هذا الوادي، بطول هذا المكان في الماء مرة صافي مثل ما تلاحظ. شوف كيف عنا مكملين مسار في الفلك. شوف مثل ما تلاحظوا ما شاء الله الماي هنا مرة. مكان جميل، شوف ما شاء الله. على صوت العصافير تمشي على هذا الفلك. شوف هذه البركة الماي تده إن شاء الله. طبعا هذا الماء يجري مثل ما تلاحظون، الماء يجري، شلالات صغيرة هني يجري الماء. شوف ما شاء الله مرة الماء هذا. طبعا كملنا مسارنا في الوادي، الحين عدينا المكان اللي فيه الماي، ولحد الحين ما وصلنا مكان فيه ماي. هناك فلك. شوف هذا الجبل كيف ما شاء الله، سبحان الله، مثل الهرم، مثل الأهرام في مصر. شوف ما شاء الله، سبحان الله. شوف كيف الجبال متشكلة.
لما يجي الوادي وهذا في تجمعات هنا تكون مائية. إن شاء الله بنكمل المسار لحد هناك ونشوف الأوضاع كيف كده. شوف هذا المكان كيف صاير. ما شاء الله هذه الجلسة هني شوف مثل ما تلاحظون. صراحة المكان مكان مرة استرخاء للآخر. طبعا إذا كان في وقت الصباح تكون الجبل من هنا ما عندك شمس، وقت الظهر تكون الشمس في الاتجاه ما وتجلس هني مرتاح. طبعا وصلنا لهذه النقطة في طريق طبعا تجي السيارات لأن في طريق جبلي اللي هو حل محطات الكهرباء التاورات. وصلنا لهذه المنطقة. شوف مثل ما تلاحظون هني مزارع. أكيد إن في طريق ثاني جي من الخلف بس نحنا هنرجع نفس المسار اللي جيناه، مسار الوادي. زي مثل ما تلاحظوا طبعا مكتوب وادي مخسوف، والله أعلم عاد هل هذا الاسم أو غيره. كما تلاحظوا هنا في المسار. وهنا عندنا واحد من الضيوف الحين بصور لكم عليه. وش تسوي هنا؟ بتجلس؟ روح روح روح. ما شاء الله سريع. طبعا المسار في لوائح مثل ما تلاحظون. وهذا المسار تريد هنا تحت في مسار بعد. شوف هذا الجبل كيف صاير. يا سبحان الله. شوف كيف اشكال الجبل. الجبل هني واللي شدني اكثر هذه الصخرة. شوف تحت مثل الطبقات شوف الوردي. هذا وردي لون وردي. شوف هذا سلفر هذا وردي. شوف طبقات كأنك مسوي كيكة. سبحان الله. وهذا طريق الرجوع نفس المسار. شنو لاحظوا فلك. لكن احنا بننزل تحت الحين نمشي هذا المسار اللي الوادي. ننزل من هنا. شوف مثل ما تلاحظوا جينا الحين الوادي. نزلنا الحين المسار الثاني في الوادي. طبعا هذا الفلق النار. وهذا البركة الوادية. صافية مرة. شوف بارد. ما شاء الله الماء بارد. لاحظوا ما شاء الله كيف الجص. هذا يمكن قبل الفلق القديم لما كان مسواي قبل أن نسوي الحديث. أعتقد كان هذا الجص. شوف كيف تشكيله ما شاء الله.
شيء هندسة صراحة، ما شاء الله عليهم. وكذا وصلنا للسيارة والآخر المسار، وإن شاء الله مثل ما لاحظتوا وصلنا للوادي، وادي مخسوف، هو في وادي سعال في منطقة سعال. وبكذا بننهي الفيديو. إذا كنتم ما مشتركين في القناة اشتركوا في القناة، فعلوا زر الجرس، وحطوا لنا لايك، وفي أمان الله.